OK، donc نحكوا على produit grande consommation. Donc انا قبل ماذا بيا باش ما نخسرش دراهم كبار، نعرف est-ce que ال produit تاعي لو كان ندخلو مع les concurrents في السوق est-ce que راح ينجح ولا لا. Est-ce que تقدر تعطيني des points نطبقهم على ال produit تاعي قبل ما نبدا production تاعي؟ شوف، الحاجة الاولى راك تقول باللي produit à grande consommation اللي راهو يتباع déjà في ال marché، وانا حنخدم produit similaire ونبيعو، ندخل به ال marché. La question الاولى اللي تبوزيها: est-ce que راك داخل بال produit هذا parce que عندك القابلية باش تبرودويزيه وتبيعو parce que راهو ناجح، ولا ديتيكتيت احتياج ولا un gap في السوق راك داخل تكوفريه؟ اذا la réponse تاعك هي انه ديتيكتيت gap في السوق وراح تكوفريه، المنطلق تاعك راهو صحيح، راك داخل ديتيكتيت احتياج، راني حندخل نكوفريه. بصح الاحتياج تاعك اللي شفتو انت، parce que ممكن عنده علاقة بالاحتياجات تاعك، ما راهوش معيار اللي يقول لك يلا ادخل، هذا produit ناجح. الحاجة هنا اللي ديرها tout simplement، خرج لل marché، حضر في les supérettes، poser des questions les consommateurs، poser des questions صحاب supérette l'alimentation، poser لهم des questions وشوف est-ce que ال gap اللي ديتيكتيتو صح يستاهل يتكوفرا ولا لا لا. هذه حاجة الاولى. تقدر تاني دير des questionnaires في les réseaux sociaux وتشوف، قال مثلا exemple، نعطو exemple زعما، قال مثلا الكاطو، كاين بزاف les cookies اللي شفناهم dernièrement خرجوا بزاف صحيين. نروح نشوف est-ce que les cookies الصحيين يشروهم ولا ما يشروهمش، اللي يشروهم وعلاش يشروهم، est-ce que كاين gap حقيقي ولا لا لا. نروح نقرا زعما مثلا نلقى بلي كاين كاع فيهم السكر exemple، même si صحي بصح نسبه السكر فيها ممكن طالعه ولا les calories et cetera. ما فهمش انا في ال côté هذا، mais فرضا هنا نروح نشوف est-ce que صح كاين احتياج لل côté هذا ولا لا لا. ولا زعما مثلا قال مثلا اللي يقدروا يكونسوميوه اللي عندهم السكر. هذه من جهة. اذا ما كنتش كفء باش دير هذه الدراسة، نصيحة يمدها لك، كاين des entreprises مختصين في دراسة السوق، هما عندهم équipe spéciale تخرج دير l'étude de marché. اذا دخلت من باب انه انا عندي القابلية اني نبرودويزي هذا ال produit وراني نشوف بلي كاين راهو ماشي وفيه البيع، يلا ندخل parce que كاين marché، هنا لا لا، هناك غلط. الحاجة الاولى: est-ce que ال marché هذا راهو مغلوق ولا مفتوح؟ البيع كاين، بصح est-ce que toujours مازال الطالب اكثر من العرض ولا خلاص العرض راهو كفى الطالب؟ رغم انه الطالب كبير بصح العرض راهو كبير. هذه حاجة الاولى. الحاجة ال deuxième: وشنو هي الحاجة اللي تخلي الناس هذوما اللي تحوس تبيع لهم يحبسوا ما يشريوا ال produit ديالك، ديال ال concurrent تاعك، ويجوا يشريوا ال produit تاعك؟ ما يشروش parce que l'emballage شباب، يشريوه parce que ال prix هابط، وهذه استراتيجية ما ننصحش بها، ولا يشريوه parce que كان كاين احتياج ولبيته. تسمى لهنا ندورو ندورو نعاودو نوليو للاحتياج تاع الجمهور تاعك. Jamais تبيع produit تدخل تبيعه ما عندكش احتياج. اذا ما عندوش احتياج، على الاقل يلبي رغبة. ولا نقدر نشوفها من côté واحد اخر، créer الاحتياج هذاك. ولا créer احتياج. قادر يكون كاين احتياج بصح الناس ماشي شايفينه. اللي هضرنا قلنا باللي كاين فئة من الجمهور ماشي même pas aware بال problème هذاك اللي راهم عايشينه. هما هو عنده problème بصح هو ما راهوش واعي باللي عنده problème. شركة B2B ما عندهاش البيع، على بالو بلي ما عندوش البيع، بصح ما على بالوش باللي ما عندوش البيع parce que ال marketing digital ما راهوش يجيب له les prospects. فهمتني؟ Donc هنا لازم نعرف كيفاش نخاطب الجمهور تاعي ونعرف درجه الوعي تاعهم. ثاني، اذا دخلت marché اللي ما راهوش واعي بالمنتج تاعك ولا بالحل اللي يقدمه المنتج تاعك، هنا دير في بالك بلي حتسحق budget كبير اكبر تصرفوا باش توعيهم باش تقدر تبيع لهم.